الإعلام ربما أهم من الدرونز، أهم من الدبابة، أهم من الطيارة. أنا لو يخيروني يكون عندنا إعلام قوي، ويكون عندنا إعلام صلب، وإعلام قادر أنه يمسك الرأي العام الأردني، ولا نمتلك طيارات هاي F-35. أنا بختارش طيارات F-35، بختار يكون في عندي إعلام قوي قادر على أنه يمسك الرأي العام الأردني، لأنه للأسف في كثير مؤشرات أن الرأي العام الأردني يمكن اختراقه. ليه؟ لأنه أولا ما في منصات عم بتضخ في فكر ومعرفة، وثانيا للأسف أنه في ناس جوا الرأي العام الأردني لديهم عداء، لديهم كراهية للدولة الأردنية، وهذا أمر يجب أن نعترف فيه. معك وين ما تكون.